سنتيسي من دروس l'HTML، واخر درس كنا فيه هو هاد l'image، كيفاش insérer نا هاد l'image. اليوم غادي نشوفو كيفاش غنديرو texte تحت من هاد l'image هادي اللي يكون هنا، نجيبوه هنا، يكون هنا الوسط ولا هنايا كما بغينا. اول حاجة غنديرو هادي، غنقولو ليها float left، يعني اي حاجة جات هنا لتحت تجي الجنب ديالها، ما تجيش تحت منها، حيت دابا الا ما درناش float left غنوريكم اش غيوقع. غنزيدو div، هاد ال div هذا هو اللي غيكون فيه ال texte ديالنا. div تاني غنديرو وسط منه paragraphe صغيور، p paragraphe، وغنجي وسط منه هنا وغنديرو wedesign.ma، www.wedesign.ma، وغنجيو غنديرو enregistrer وغنشوفو ها هو ال texte ديالنا فين جا. حنا ما بغيناش ال texte ديالنا يجي هنايا، بغيناه يجي في الجنب ديال l'image ويجي شوية الوسط. باش يجي في الجنب ديال l'image خصنا بعدا نقولوا l'image اي حاجة جات حداك تلصق لك من جهة اليسار. voilà، هاي لصقت لي من جهة اليسار ولكن جات شوية الفوق. باش غنهبطوها لتحت غنديرو هنايا style padding top، يعني هاد ال div هذا يبعد على هاد ال paragraphe هذا ب 50 بيكسل، حيت l'image ديالنا فيها تقريبا 100 بيكسل، فيها 150، يعني ب 50 pixels ça va مزيانه. وبغينا نبعدوها بالجنب شوية، غنجيو هنايا وغنديرو margin right. علاش درنا هنايا padding؟ لان padding غادي يبعد لينا ما بين ال div وما بين ال paragraphe. وعلاش درنا هنا margin؟ هنا بغينا نقولوا لهادي تدير لنا واحد l'espace حداها قد هكا، عاد ديك الساعة يجي هذا l'image اللي غدير لنا دابا l'espace، ماشي داك ال div الاول. ال div هنا درناه par rapport paragraphe، وملي بغينا ندفعو ال div خصنا نديرو relatif لهذا. علاش درنا هنا margin ما درناش padding؟ حيت هادي غير image ما وسطها والو، غير حداها هذا. غنديرو margin right، غنديرو 200 بيكسل، 200 بيكسل، ونجيو ن actualiser ونشوفو. voilà جا هنا الوسط. بغينا نكبرو ال texte شوية في وسط ال paragraphe، غنديرو style. هاد ال style هذا غنديرو فيه font size، font size، وغنديرو هاد ال font size نعطيوه 16 بيكسل. وانتوما جربوا tester و enregistrer، tester و شوفوا شكون اللي غيكبر لكم سميتو كتر. donc درنا font size 16 بيكسل، نشوفو ولا نديرو 20 pixels. voilà 20 pixels، ونديرو 22 حيت هذا titre 22 pixels. voilà 22 pixels جات مزيانه. بالنسبة 22 pixels taille زوينة بالنسبة لل titre. donc voilà شفنا دابا paragraphe كيفاش نديرو ليه style ال font ديالو، هي هادي 22 pixels font size. كاينه واحد الحاجة اخرى سميتها color. color هي ال couleur ديال ال texte. شفنا ال background هو l'arrière-plan، وال color هو ال couleur ديال ال texte. غنديرو ليه gris باش يجي مع هاد l'image هادي. voilà هو ولا gris. سمحوا لي بعدا حيت جاوني قالوا لي الدراري خصني نكبر الكتبة باش تبدا تبان مزيان. غنكبر شوية الكتبة، format police، نديرو 12 بزاف، نديرو 12 بحال هكا. نتمنى ان الكتبة تكون كتبان لكم بحال هذا الشكل هذا. voilà donc قلنا هنايا ال paragraphe، شفنا ال paragraphe، شفنا div، شفنا ال image، شفنا ال div عاوتاني ديال اللي غي يكون وسط منه هادشي كامل، وشفنا ال title. وفي الحصة الجاية ان شاء الله غادي نبداو نديرو les menus.